من أكثر الأسئلة التي تريدني من المهتمين في مجال الإعلام هي: من أين تقرؤون الخبر؟ هل تحفظونه؟ وإذا كنتم تقرؤونه من جهاز فلم الورق؟ في هذا الفيديو سأجيب على هذه الأسئلة الثلاث بدقة، وسأبوح أيضا لكم بسر: أين نخبئ النسخة الثالثة؟ الأغلب عند متابعة الأخبار والبرامج على التلفاز يتساءل: كيف للمذيع أن يحفظ كل هذا الكم من الأخبار ويقرأها علينا دون ما خطأ؟ في الحقيقة، رغم أهمية حفظ شيء من النص المترتب أصلا على فهمه، إلا أنه كما ذكرنا من المستحيل أن يحفظ المرء كل هذه الأخبار ويلقيها دون ما خطأ. لذا نعم، المذيع يقرأ قراءة وتشاهدونه وكأنه يحفظ حفظا، ولكن كيف؟ هناك جهاز يسمى القارئ الآلي، الأوتوكيو أو التليبرومتر. هذا الجهاز هو عبارة عن شاشة تعكس الكلام على بلورة مثبتة بشكل مائل أمام العدسة. هذه البلورة يظهر عليها الكلام فيقرأه المذيع من جهة، ولا تشاهدونه أنتم من الجهة الأخرى. لكن هذه البلورة عادة ما تكون صغيرة الحجم لئلا يبدو المذيع وهو يخرج بنظره خارج إطار العدسة وهو يقرأ. لذا النص يعرض عليها تباعا، وهذا يحتم علينا إيجاد طريقة لتحريك النص. من يحرك النص إذن؟ في بعض القنوات يحركه المذيع بيده عن طريق السكرول أو بقدمه عن طريق دعسات تحت القدم، ولكن في معظم القنوات هنالك موظف مسؤول عن تحريك القارئ الآلي للمذيع. طيب، إذا كان هنالك قارئ آلي فلما ينظر المذيع إلى الورق ويقلبه ويسترق النظر إليه؟ هناك عدة أسباب، أولها أن القارئ الآلي قد يتعطل أو تتشابك الحروف عليه أو يسهو الموظف المسؤول عنه. لذلك من الاحتياط، وعالم الإعلام مليء بالاحتياطات، كان لابد من طباعة كل خبر نقرأه على الشاشة، وعلينا أن نتبع على الورق حتى نكون جاهزين عندما يحدث خلل ما في القارئة. من الوظائف الأخرى للورق أننا في الحوارات عادة نحتاج لأن نتذكر اسم الشخص الذي نحاوره أو معلومات معينة أو أرقام أو اقتباسات لا نريد أن نخطئ بها. ومن الصعب في هذه الحالة، إذا فرضنا أن الضيف هنا والكاميرا هنا، من الصعب أن ينظر المذيع إلى الكاميرا ثم يعود ليحاور الضيف. سيكون هذا مشتتا بالنسبة للمشاهد. لذا في هذه الحالة نسترق النظر إلى الورق على الطاولة. أحيانا ننظر إلى الورق لنعرف ما هو الخبر المقبل والذي لا يظهر على القارئ الآلي. بهذه الطريقة نستطيع أن نأخذ فكرة عن المحور التالي في النشر أو البرنامج، وهذا سيساعدنا في الانتقال بسلاسة. من الوظائف الطريفة أيضا للورق أنه يخبرك بسماكته كم تبقى للنشرة، كما يخبرك الشريط الأحمر أسفل الفيديو على اليوتيوب بكم تبقى لهذا الفيديو. ولكن ماذا لو حدث أمر ما اضطر المنتج إلى تغيير ترتيب الأخبار؟ إعادة ترتيب العشرات من الأوراق في هذه الحالة ستكون صعبة جدا. وهنا دعوني أخبركم بسر: في الأخبار نحتفظ بنسخة ثالثة من النشرة على أجهزة الكمبيوتر التي تخفيها بعض القنوات تحت زجاج المكتب. تمكننا هذه الأجهزة من الدخول إلى النشرة وتصفحها والاطلاع على الأخبار والعواجل أولا بأول. ختاما، لا بد لي أن أنوه أن هذه الإجراءات والبروتوكولات قد تختلف من قناة إلى أخرى، ولكن ما تتفق عليه كل القنوات هو أن عالم الإعلام مليء بالإثارة والتشويق والأسرار التي سأخبركم بها في فيديوهات لاحقة. إلى اللقاء.